السلام عليكم خوتي العزاز، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله، وجمعة مباركة على الجميع. كسكسو انا هنايا درت اخوتي العزاز، ما صورتش المراحل، ولكن اللحم، البصله، حبه بصله شلطتها، درت حبه مطيشه قطعتها، والعطريه، السكينجبير، الابزار، الملحة، الخرقوم، شوية ديال الكروية وشوية ديال راس الحانوت اللي كتجي روعه مع هذا الطعام. ما تصوروش واحد الطريقة اللي كتجي لذيذة بزاف بزاف. وشوية ديال السمن اكيد اكيد، والزويته بلديه، وشوية ديال الزيت النباتية. كما شفتوا خوتي انا ما صورتش المراحل، ولكن بغيت نشارك معكم، قلت لابد نصورو وصافي. كما كتشوفوا خليته يتقلى هادشي مزيان كما قلت لكم، العطريه، سكينجبير، ابزار، خرقوم، ملحة، شوية الكروية مطحونه، وراس الحانوت، والسمن، وزيت البلدية وزيت النباتية. وهنا ضفت لها من بعد ما تقلى اللحم، ضفت الماء سخون تقريبا حتى كنغطيو اللحم بحال هكا صافي. ملي كيغلى خوتي او كيطيب اللحم، كنخليو اللحم كيطيب مزيان. هنا الخضر اللي درت، درت الفول، درت ال courgette، درت اللفت المحفور واللفت العادية والخيزو، وهذا اش كيديروا الكرومب، وواحد الحبة ديال البطاطا ضروري ضروري، وفليفلات والقزبر ومعدنوس مربطين صافي. هنايا الطعام انا كنت فورت، وراه كلشي كيدير الطعام وكلشي كيعرف، غير بغيت نشارك معكم وصافي. خوتي في هاد القصيعه ديال العود درت الطعام، فورتو تقريبا واحد 3 ديال المرات، الطعام ولا كسكسو اللي بغيتو تقولوا، حنا المنطقة ديالنا كنقولوا الطعام. المهم سكيتو هنايا، درت له القزبر ومعدنوس مفرشتهم من التحت، ودرت اللحيمات اللي طابوا على حقهم وطريقهم خوتي العزاز. بالنسبة للقرعه الحمراء ما درتهاش، كتكون عندي صراحة ما لقيتهاش عندي ثلاث مرة كنديرها في la soupe، مرة مع كسكسو. المهم اللي عندي درتو. هنايا عندي اللفت انواع المحفور، واحد اللفت هذه ديال اسبانيا زوينة غزاله، الماكلة ديالها فنه، وخيزو وال courgette والكرومب والفول اللي كيجي لذيذ. المهم طعام بلدي كيجي لذيذ بزاف بزاف بهاد الطريقة اللي قلت لكم. يا سلام، وغير سمحوا لي ما صورتش من الاول، انا قلت لكم داكشي بالزربه. وها هو الطعام ديالنا او الكسكسو كيجي يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، كيجي لذيذ بزاف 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 ما تصوروش. وخلاص داك الفليفلات اللي شفتوهم فوق حارين، الناس اللي كتبغي الحرور. وبالنسبة للبلول اولا المرقه ديال الطعام راه كافيه، درتها مزيان مزيان، ما نكثرش باش ما يجيش داكشي مية بزاف بزاف. كثر في الكسكسو ما خصوش الماء بزاف، غير القياس. المهم اخوتي العزاز، الى عجبتكم هاد الاكلة ديال الكسكسو المغربي ومن لا يعرفه، ما تنساوناش باللايكات ديالكم خوتي العزاز، والتعاليق ديالكم الجميلة الرائعة بحالكم، وكذلك اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. ومع السلامة.